لأول مرة. أحلى وأجمل عروسة في الوسط الفني. أنا ما شفتش يوم عيد بعد الفرح. ما شفتش يوم عيد. وتلوى في الأرض. أنت الزئردة الصغيرة اللي جت بوظت حياتك كلها وغيرتها. خلافات احمد فهمي وهنا الزاهد. قولي انا بتاع الكلام ده فصلت انت قطع من هنا فرقعت من تحت بس ما كانتش باينه قوي. لاول مره هي واخواتها في سباق محتدم. لا دي عايزه جرأة وعايزه قلب جامد. بتمشي كلامها على احمد فهمي عادي برضه. عادي مش مشكله. شهر العسل مفاجاه. 3 ايام لو منك ما اقبلش. خطوه مهمه بالنسبه لاحمد وبالنسبه لهنا. دي طالعه هزار بس. ليه هنا المناخير؟ يسخنوا هنا الزاهد على احمد فهمي. بقول لك ايه رايك في الاكل؟ وريني بقى هجيبك من البيت هنا ازاي؟ اقفلوا الباب. وداع يا دنيا وداع. انا اللي بقى وما كملش. قلت له انت فقعتني مرارتي.